وضع صحي نجم أقل ما نجم نقولوا عليه أنه وضع كارثي. اليوم تراكم الفضلات اللي أبار الحشرات وال الضرر اللي صار للعائلات. اليوم الحرق اللي هو شكل كارثة كبيرة في الفترة الأخيرة. أنا عندي محل ززار بجنب الزبلة، من الذبان ما عادش نقعدوا في حوانتنا، من الروايح راهو مرضنا. وضع كارثي، ما عادش نجموا نعيشوا عيشتنا الطبيعية. أكداس الزبلة في كل بلاصة عندها أكثر من 40 يوم.